إن الحمد لله الأكرم الذي خلق الأنسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم سبحان الذي لا يحصي إبتداءه باللسان وَلَا بالقلم حبيبنا وتطيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وصراطه كنتم خير امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله صدق الله المولى العظيم فقال رسول الله من قوس رد السلام. محمد وعلي آل محمد كما صليت علي إبراهيم وعلي آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك علي محمد وعلي آل محمد كما باركت علي آل إبراهيم وعلي آل إبراهيم إنك حميد الا الله سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد